عسلامة. عسلامة، الله يسلمك. لاباس عليك؟ الحمد لله. عسلامة مدام. الله يسلمك. جزيرية؟ نعم. الجزائريين من الجزائر، من العاصمة. تعديو في vacances في تونس؟ نعديو في vacances في تونس، voyage de noces. ما شاء الله. يعني كنا في تركيا ومن بعد جينا لهنا لتونس باش ندخلوا إن شاء الله الجزائر. نعم. تونس، وش رايكم في تونس؟ والله الحمد لله، الحاجة اللي je l'ai remarqué pour un premier temps، وحاجة importante، c'est que المعاملة تاع الناس، يعني الانسان ما يهدرش شيء خايب على تركيا ولا حاجه. تركيا تاني شابه وزينه، ولكن المعاملات في فرق كبير. يعني مقبيلات برك جيت باش ندير ال change تاع دراهم، سقسيت بوليسي ليها وليك مازال واقف ليه. يعني الحمد لله، خص غير يديني معاه ويبدل لي، يدير لي change. نعم، ويعني كان المعاملة تاعو يقول لك يا استاذ يا هادي، فيه كلام يعني شباب. يعني درت فرق ما بين رحت سقسيت لتما الشرطه. لما الواحد يكون touriste، الحاجة الاولى اللي ما يعرفش الناس يروح يسقسي شرطي هكذا. يعني كانت المعاملة فرق كبير، يعني de 0 100%. نقدر نقول بالك هنايا 100%، هي كانت بالك 5. donc يعني ما شاء الله، بارك الله فيهم. هذه الحاجة الاولى اللي remarquيتها، parce que عندي يا ربي زوج سوايع من اللي لحقت لتونس، ما عنديش بزاف. الحاجة الاولى اللي remarquيتها. الحاجة الثانيه، الحمد لله العاصمة نقيه، عندكم نظافة في الطريق ما شاء الله، عندكم سياحة ما شاء الله. يعني هاد زوج حاجات اللي جبدوني pour l'instant، وخاصة المعاملة، بارك الله فيكم. même في l'hôtel كيفاش يقادروا. كان صاحبي كان جاي معانا، on est groupe حنايا دركا، كان جاي معانا، مع تبحرنا ما لقيناش. كنت طالع la chambre باش نلقاه باش نعيط له، قال لي لا لا، انت راك مع المدام، انا نروح نعيط له. هذه معاملة زينه، يعني حاجة اللي ما تلقاهاش في تركيا ولا في، bon، ما نقدرش ن comparer لك مع البلدان الاخرى، mais حاجة اللي ça m'a touché، حسيت روحي اكثر من بلادي. يعني هنايا الانسان لما يشوفوه ماشي تونسي يعاملوه احسن من تونسي. هذا الشيء اللي remarquيته. والمراة واش remarquات؟ ما على باليش. حسيت روحي شغل في بلادي، يعني ما كاش فرق بين الجزائر وتونس، الحمد لله. مدام، لو كنت تحكي لي شوية على عادات الزواج عندكم في الجزائر. باش نبدا لك، عندنا كيما تصديره، عندنا كيما الحنة، عندنا كيما سهرة شعبي كيما دارها العريس، عندنا يعني هي عاداتنا حنايا، العريس يدير عرسه من قبل العروسه. استغفر الله يا ربي، العروسة تدير العرس من قبل العريس. يعني انا نروح لعرسها، هي دير عرسها عادي، وندير la pièce montée وندير لها الخاتم وهي دير الحنه. ومن بعد هذا كل واحد كيفاه، كاين يزيد سمانه، كاين يزيد زوج سمانات، ça dépend باش يوجد روحه. انا زدت par exemple، زدت 12 jours، ياك 12 يوم. 12 يوم درت سهره شعبية للرجال، يعني للعائلة والجيران، سهره شعبية للرجال فقط بس. ومن بعد le lendemain ندير العرس الكبير اللي هو النساء والرجال في la salle des fêtes، اللي هي في الشعبي ديالي. في السهرة الشعبية ندير الحنة وندير العادات والتقاليد للراجل كيما دارت هي في عرسها. ومن بعد le lendemain نروح نجيبها بليموزين ونجيبها لعندي la salle، مع تزيد تصدر عندنا بلبسه واحدة اخرى، لبسه ثانية من غير واش دارت في عرسها، يعني حاجة ثانية اللي الناس ما شافوهاش. ومن بعد ندخل انايا نزيد ندير لها l'alliance. كيما راكي تشوفي، كاين زوج خواتم، كاين وحده تاع ال fiançailles، كاينه وحده l'alliance هذه اللي هي نديرها لها في العرس. يعني زوج حاجات. مانيش عارف دوك انتم الا ديروا هكذا ولا؟ إيه، مش هكا، نحن نهايرين وساعات كاين برشا 3 ايام. والله يعني ما تديروا اقل ولا اكثر؟ لا، اقل. اقل. حنا نديروا ولينا بزاف. العرس في نهار برك يعني. لا، حنا نديروا بزاف، حنا عرسنا 15 jours، 15 jours. احكي لي كيفاش عرفتوا بعضكم؟ يعني المرأة حكاية، يعني عندنا كما يقولوا بزاف وحنا نتعارفوا، أكثر من 6 سنوات. أنا عايش مقيم في نيويورك، ماشي مقيم في الجزائر. علاش داك الشيء اللي قلت لك، يعني المعاملات remarquيت حتى في USA، يعني في نيويورك المعاملات ماشي كيما هنا في تونس. يعني بارك الله فيكم، يعني حتى les Américains ما يعاملوش les étrangers كيما راكم تعاملوهم. يعني هذا c'est un point vraiment، كيما يقولوا point fort ليكم نتوما، يعني chapeau، bravo. يعني remarquيت وانا كيما يقولوا خدمتي ن voyager بزاف l'Europe، ما بين l'Europe و l'Amérique و l'Afrique et tout ça، donc je remarque ce genre de trucs. والحاجة اللي ن remarquerها، الحاجة الاولى هي معاملة الناس. quand je sens pas à l'aise نكمل خدمتي ونروح، quand je sens à l'aise نكمل خدمتي نريح. فهمتي كيفاش؟ مدام، شنو اللي شدك في زوجك؟ يعني من اول ما ريته قلت هذايا هو الراجل اللي باش نكمل معاه حياتي. طيب، بزاف حاجات يعني، تربية، أخلاق، دين، معاملة، كل حاجة. الحمد لله القصة وفات بالزواج. الحمد لله، الحمد لله. ربي يخليكم لبعضكم، يعيشك، ميرسي، يعيشكم. الله يحفظكم وبارك الله فيكم، وربي يحفظ تونس والجزائر، وحنا بلاد واحدة حدود ما كاش. يعيشك، شكرا، ربي يفضلكم لبعضكم، يعيشكم.